تضحك على ايه؟ بس هقول لك على حاجه بصراحه، يعني هو حسين غلطان وكل حاجه، بس الالم مكيف. طريقه الالم وطريقه ايد حسين، بس ده الكلام طب ده غلط اهو. لا اهو انا بتكلم على الطريقه، الطريقه لا بس عايز اقول لك على حاجه، هو برضو قلل، هو قلل من جمهور الاهلي يا احمد. مش احنا اللي نقول كده، قلل جمهور الاهلي، احنا نهاجمه كده. عينه مش احنا اللي